السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم مع فيديو جديد. في سنة 1986 شركة جيلي كانت بتصنع ثلاجات. أيوه ثلاجات. فبعد كده بقى في سنة 97 بدأت شركة جيلي تصنع عربيات. ومن ساعتها بقى وشركة جيلي قدرت منها تشتري فولفو الشركة السعودية، وبعد كده اشترت لوتس ولينك أند كو وبروتون اللي بتصنع بقى عربيات ساجا، وكمان بقى ليها نسبة 10% من شركة دايملر اي جي اللي هي بتاعت مرسيدس. وشركة جيلي بقى في سنة 2018 باعت 1.5 مليون عربية. فشايفين بقى حضراتكم ازاي الشركة في حوالي 25 سنة او اقل كمان من 25 سنة قدرت انها تتحول من مجرد شركة او علامة عادية جدا لشركة سيارات بقى بتجمع فيها كذا علامة حيتان بقى في السوق. كفاية ان احنا هنا بنتكلم عن شركة فولفو و10% من اسهم شركة جواها مرسيدس. واحنا النهارده معانا طراز قوي جدا من طرازات شركة جيلي، وهو جيلي كول راي. الفيس ليفت بقى اللي قدمته الشركة من قريب جدا، واللي طرحوا بقى توكيل جيلي في مصر. طبعا حضراتكم عارفين ان جيلي دلوقتي في توكيلين تبعها، ابو غالي واوتوموبيليتي الغانم. الاثنين بقى بيقدموا عربيه جيلي كول راي الفيس ليفت باربع فئات، اسعارهم بقى زي ما باين لحضراتكم على الشاشه. تعالوا بقى نتعرف مع حضراتكم على جيلي كول راي الفيس ليفت. كول راي من ناحيه المواصفه فهي عربيه كومباكت اس يو في، بتتقدم بقى بطول 4 متر و38 سم، مع طول قاعده عجلات 2 متر و60 سم، مع خلوص ارض 18 سم. وزن العربيه الفارغ بيكون 1340 كيلو جرام. ده بقى من ناحيه المواصفه. اما من ناحيه منظومه الحركه فبتيجي بموتور 1500 سي سي تربو 4 سلندر 171 حصان 290 نيوتن، مع فتيس دول كلاتش 7 سرعات بتبريد ويت يعني مبلل مش دراي. وبالنسبه بقى للتعليق الامامي بيكون ماكفيرسون، والخلفي متصل كابل تورشن بيم. ورقم بقى التسارع بتاع العربيه بيكون في زمن 7 ثواني و6 من 10. اما استهلاك البنزين فبيكون حوالي كده 9 لتر كل 100 كيلو. العربيه شكلها اتغير خالص من بره. فيس ليفت بقى العربيه، الشبكه بقت كلها كده حته واحده وفيها فتحات تهويه مع علامه جيلي بالازاز مع الكاميرا الاماميه. وكمان موجود بقى هنا في الفوانيس اللي على الجنبين، طبعا الانوار كلها ال اي دي. الانوار شكلها شيك جدا، الدي لايتس بقى مع الانوار الرئيسيه. وكمان بقى نلاحظ في الشبكه هنا في اطار كده بالاحمر رياضي جدا. ده موجود بقى اللون الاحمر ده هتلاقيه مكمل مع العربيه كلها بقى ورا وقدام وبرده جوه العربيه. وهنا كمان في الفئه بقى الستايل بلس هتلاقي حرف اس كده باللون الاحمر شكله شيك جدا. الكبوت كمان عليه خطوط بقى منحوته عشان خاطر ايرودايناميك شكلها شيك جدا برضو. اما بقى من ناحيه الجنب فاول حاجه هتلفت نظر حضرتك الجنود 18 بوصه، بتكون بقى لونها مطفي في الفئه السبورت، وبتكون تو تون في الفئه السبورت بلس، مع بقى حته هنا شكلها شيك جدا في برضو الجنب من ورا. وهتلاقي برضو في اخر الجنب كده حرف الاس موجود على السبويلر الخلفي بقى البارز قوي اللي هتشوفه من الجنب. يعني السبويلر ده المفروض تشوفه من ورا، لكن انت بقى تشوفه من الجنب اكتر. اللوكر بيكون فيها كومفورت اكسس. وبالنسبه للمرايات فبيكون فيها اشارات جانبيه، وبيكون فيها كاميرا في كل مرايه عشان بقى منظومه الرؤيه 360 درجه، لا مش 360 درجه كمان، دي 540 درجه حوالين العربيه. كاميرا بقى اماميه وكاميرا خلفيه وكاميرات في المرايات. الظهر برضو هنلاقيه منفوخ كده زي قدام، وفيه برضو زوايا كده او نحت. في بقى لايت بار شكله شيك جدا رفيع، شكله سليم زي بالظبط كده المنظر اللي قدام. هتلاقي برضو منظر الفوانيس من ورا شكلها شيك جدا، مع كلمة جيلي بقى متقطعة على البار، مع الكاميرا خلفية وحساسات ركنة خلفية، مع ديفيوزر برضو شكله شيك في تطعيمات باللون الأحمر، مع 4 فتحات شكمان حقيقية أو 4 فتحات إكزوست، مع سبويلر بقى مجنح كبير جدا من فوق. ده العربية بصراحة شكله مميز زي الوش بالظبط. الشنطة هنا بتكون كهرباء، مساحتها بتكون 330 لتر، لكن تقدر بقى توسع المساحة دي مع تاني الكنبة. جوه العربية بقى هتلاقي الماتيريال بتاع الأبواب ماتيريال بلاستيك من فوق، لكن من تحت شويه تلاقي بلاستيك يعتبر سوفت كده، مش بلاستيك قوي او مش بلاستيك ناشف، مع مقبض بقى باللون الاحمر كده شكله شيك جدا ماشي بقى مع لون الفرش. المساحات هنا بتاعت الرجلين حلوه جدا، مفيش نفق فتيس. وطبعا طول قاعده العجلات بتاعت العربيه 2 متر و60 سم، طول قاعده العجلات حلو بصراحه. وكمان ارتفاع السقف كويس، موجود بقى فتحه سقف منوره طويله في العربيه، فاللي قاعد بقى يبقى قاعد براحته من ناحيه الراس ومن ناحيه الرجلين. التهويه هنا حلوه جدا، بتبدا بقى بفتحتين تكييف زي المخرج يو اس بي في الكونسول الوسطي. والفرش هنا بيكون جلد خامه حلوه جدا بقى مع تطريزات كده مع اللون الاحمر اللي مزين الفرش بتاع الكنبه والكراسي. التابلو هنا بيجي بلاستيك لكن بلاستيك سوفت، مع تريم برده باللون الاحمر شكله شيك جدا. واول حاجه بقى تلفت نظر حضرتك هنا في كونسوله السائق هتلاقي شاشتين لازقين في بعض شكلهم شيك جدا. مقاسهم بقى متفاوت، يعني الشاشه بتاعت السائق مقاسها تقريبا 10 وربع بوصه، اما شاشه الوسائط مقاسها 12 و3 من 10 بوصه. وموجود بقى طاره مالتي من الجلد شكلها شيك جدا، مع زراير للتكييف، مع ستارت وستوب انجن، مع 2 مخرج يو اس بي طيب ايه، مع شاحن وايرلس.
وده حركه شكله شيك جدا. فرامل يد كهرباء. وفي بقى انماط قياده ايكو وسبورت وكومفورت وادابتيف مع كاب هولدرز، مع مثلا يد كبير جواه مساحه حلوه جدا. كرسي السواق بيكون كهرباء، لكن كرسي ركب الامام بيكون مانوال. شاشه الوسائط زي ما قلنا هنا بتكون 12.3 بوصه. بتكون بقى الريزولوشن بتاعها بتاع الكاميرات 540 درجه، حلو جدا. فيها بقى ابل كار بلاي وفيها ميرور لينك، لكن ما فيهاش اندرويد اوتو. تقدر بقى تتحكم منها في المرايات، وتقدر تتحكم منها كمان في الكاميرات 360 درجه، والتحكم في الازاز والامبيانت لايت وكمان الاضاءه. وتقدر تتحكم برضه من خلالها في البلايند سبوت او مساعده النقطه العمياء. وتقدر برضه تتحكم من خلالها في انظمه القياده. جنبها بقى شاشة السواق بيبان بقى فيها بيانات الرحلة والار بي ام وضغط الهواء واستهلاك البنزين وتغيير نمط القيادة. التكييف هنا بيكون زون واحدة بس، مش 2 زون أو مش دول زون. العربية أول فئة فيها بيجي فيها 2 إيرباج، وتاني فئة 4 إيرباج، وآخر فئة بيكون فيها 6 إيرباج. موجود بقى فيها بارك أسيست وركن ذاتي، وموجود بقى كمان فيها مساعد للصعود المرتفعات والكاميرات 540 درجه، وكمان بقى ستارت وستوب انجن. جيلي كول راي الفيس ليفت، عربيه شيك جدا وتجهيزاتها من بره حلوه جدا، وبرده من جوه جميله مع خامات وماتيريال ممتاز. اختيار حلو جدا بقى اللي بيدور على عربيه اس يو في عاليه على الارض بامكانيات جميله. في النهايه بقى لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير وسبسكرايب، ونقابل حضراتكم ان شاء الله مع فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.